علاوي، شفت سويت بروحك؟ لا فلوس ولا شيء. يا معود، كل السالفة مجزرة للأخير. شلون راح ترجع للداخلية وانت محدد حجي؟ شوف لنا بوقة من هنا بس قبل. بوقة؟ هاي شنو هاي؟ اوقف اوقف. علاوي، جهاز شنو؟ مكافحة الارهاب علاوي ذولا. هو شنو جهاز مكافحة الإرهاب؟ اقول لك بوحده هذا. هو ايه. علاوي، سيارته حلالك. اصبر. ويلي. راح انزل. شلون شلون؟ راح انزل، راح اطبق يمه على هي، حلو؟ راح اقول له الحزام، اريد اطب التواليت ومدين ينفتح، بلكت بالسكينة مالتك شي هاي. حلو؟ يلا يلا يلا. هي مظلله سيارتها، انت من مبين صاحب فيها. حلو. سحب سحب بعيد. خلي الخط مفتوح، خلي الخط مفتوح بيناتنا، ماشي؟ روح روح. شلونك حبيبي؟ هلا. شلون صحتك؟ شنو مبين لازم واجب هنا وتعبان. اي. ضلعي، تقدر تفتح لي حزام بالسكينة هاي مالتك شي هاي؟ من داري هاي ما ينفتح والله، معلق، ما ادري ايش فيه. تمام، تعال حبيبي تعال. ولو راح اتعبك، انا عسكريين عمري. لا لا، عادي يعني. اي والله، تعال تعال، هنا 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 عادي اسويها. ولا سيارتك راحت. وش هاي؟ وش هاي؟ الو الو. علاوي علاوي، سمعك علاوي، راح ادعم عليك. سلم لي، اعذرني خالو، والله اعذرني دعمته. اعطيه خالو، عنده جهال. وينك؟ يلا. علاوي، اطفر صبغة صبغة، انا راح من.